ميني وشركة ميني وفكرة الإنجليز بعد أزمة قناة السويس إن هم يعملوا عربية اقتصادية في استهلاك البنزين وعربية مدينة صغيرة. شايفين العربية الأيقونية اللي معانا دي والتراث الجميل ده والعربية الأثرية اللطيفة دي، الميني الأوستن، العربية اللي ليها عشاق كبار قوي ويعني حوالين كل العالم. النسخة اللي موجودة هنا دي لها عشاقها الكبار قوي. عربية فعلا كانت قدمت المضمون اللطيف ده والمضمون الذكي ده. تطورت ميني وفضلت ميني هي ميني كوبر العربية الجميلة جدا، ثم خرج منها بعد كده الكلاب مان والكانتري مان وخرج منها نسخ أكبر، لكن تظل الميني كوبر العربية اللي هي بالنسخة الصغيرة اللطيفة دي اللي اتحط فيها مواتير كتيرة قوي شيقة، من أول المواتير اللي شفناها في النسخ ال 1500 الثلاثة سلندر حتى المواتير ال 2000 سي سي اللي بتخرج من مجموعة بي ام دبليو بعد ما استحوذت بي ام دبليو على ميني في العالم كله، بقت تحط فيها مواتير ونواقل حركة منها، وحتى أنظمة الانفوتينمنت سيستم والأنظمة الصوتية وكل حاجة بقت بتكنولوجي بتعاون. يعني بي ام دبليو حتى كل اساسياتها في العربيات دي، فالعربيات بقت تدي طابع رياضي مميز جدا وستايل قياده على الاحجام دي. النسخه اللي معانا واللي موجوده النهارده هي النسخه ريزوليوت اللي بتقدم الموتور ال 2000 سي سي، الموتور اللي بيخرج هورس باور من 178 حتى 192. النسخه اللي في مصر هنا مكتوب ان السبيكس ال 192 و280 نيوتن متر. اهم حاجه عندي ان هم بيخرجوا بدري قوي، بيخرجوا عند 1350 لفه في الدقيقه، وده قادر يخلي العربيه دي لما شفت لها تجارب اكسلريشن فعليه، ولما كنت بجرب نسخه الموتور دي زمان كانت بتوصل من 0 ل 100 في 6 اجزاء من الثانيه الاوائل، يعني اول اجزاء من الثانيه. الشركه بتقول انها 6.7 في الثانيه، لكن العربيه دي بتنزل تحت كده، تحت 6.5 ثانيه، وكانت بتجيب 6.3 ثانيه، وده رقم يعتبر رقم مميز وجميل جدا. واداء العربيه دي زي ما قلنا اداء ممتاز. النسخه او البروفايل اللي موجود معانا النهارده ده من المانيا للديسبلاي فقط، لكن النسخه ريزوليوت اللي هتنزل مصر هيكون فيها نفس تاتشات ريزوليوت واللون والكلام ده كله، لكن هتبقى فيها زياده بانوراميك سان روف، وهتبقى فيها جنط تاني تو تون بدل الجنط الاسود بالكامل ده، ومش هيبقى فيها كاميرا خلفيه، هيبقى فيها ريف بارك سنسور بس، ومش هيبقى فيها كمان الكومفورت اكس او الكيلس انتري. دي النسخه اللي هتنزل مصر، لكن انا اعتقد ان البانوراميك سان روف تهم الناس كتير جدا جدا، وهيبقى ده اوبشن مهم بالنسبه لهم يعني. فزي ما انتم شايفين كده الهيدز اب ديسبلاي كمان من جوه، لما نيجي عند جوه الهيدز اب ديسبلاي مش هتبقى موجوده في النسخه اللي موجوده في مصر، لكن زي ما قلنا البانوراميك سان روف هيبقى موجود. العربيه دي بتبدا الميني كوبر عموما بالموتور ال 1500 الثلاثه ستندر بتبدا من 790 الف جنيه، وده رقم يعتبر كويس جدا. البيزك او العربيه الستاندرد فيها حتى النسخه اللي معانا العربيه دي الميني كوبر الريزوليوت اعلى نسخه بتوصل لحد 1,125,000 جنيه. هنحط لكم كل الاسعار وهتظهر قدامكم للفئات كلها علشان تبقوا عارفين اسعار العربيه دي. العربيه طبعا واخده اخر شكل كان حصلت عليه ميني كوبر في الفيس ليفت، والتحديثات الداخليه العدادات الديجيتال بدل العدادات الانالوج القديمه، الشاشه كبرت شويه، لسه الشاشه الدائريه اللطيفه التفاعليه اللي بتتفاعل مع كل حاجه انت بتعملها جوه لما تيجي تعلي الصوت وتوطي الصوت، او لما تيجي تغير انماط القياده، كمان الامبيانت لايت اللي ممكن تغير كذا لون وتتحكم فيهم، حاجات كتيره قوي وحاجات مهمه قوي. ما زالت العربيه محتفظه بروحها الجميله، لكن تم تطويرها وفيها نسخ كتيره شيقه جدا ولطيفه جدا. عايز اسمعك بصوت الموتور ال 2000 سي سي على الصغيره المكيره دي من غير داون بايب ومن غير اكزوست سيستم ولا اي حاجه. عايز اسمعكم على السبورت مود، صوتها حلو قوي، صوتها لطيف جدا. خد يا امجد المايك كده، خلينا نسمع الناس صوت العربيه. نون عاملين خصومات كبيرة جدا، ولما تشتري حاجة ممكن تاخد خصم بالأكواد اللي قدامك دي. الأكواد دي كمان شغالة في مصر والسعودية والإمارات، وممكن تستفيد من العروض بتاعت نون. أنا شخصيا كنت بشتري التلفزيون ده وخدت خصم عليه، وكمان هيوصلك لحد البيت مجانا لو أنت بتشتري من نون اكسبريس.